السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالي ساريتا كوزين. اليوم جبت لكم اون نوفيل غوسيت وهي لا غوسيت ديال كيش او بولي بلا بات بريزي، سهله وسريعه وبمقادير كتوجد في كل دار. هاد لا غوسيت زوينه بزاف وكتعجب لي كون الي بيتي. وبسم الله على بركه الله غادي نبداو بلي زانغريديون. المقادير ديال لاباط غادي نحتاج ل 250 غرام دو فارين بلانش، 250 غرام ديال الطحين ابيض يكون مغربل، بيضه كامله، النف، نص معلقه صغيره ديال الملحه، و 125 غرام 125 غرام ديال الزبده تكون بارده غير نخرجوها خصنا نستعملوها. بسم الله على بركه الله غادي نبداو بلا بريباراسيون. وفي ان ريسيبيون غادي ندير الطحين، لا فارين اللي غادي يكون مغربل دو فوا من قبل باش كتجي زوينه على لاباط. كندير لو سال، الملحه، كندير الزبده، لو بور اللي غادي يكون بارد كما قلت لكم، العكس ديال الدو غنكون قطعته من قبل، قطعو قطع صغيره. ومن بعد غادي نخدم لاباط ديالي باطراف الاصابع لي بو دي دوا، وكنبقى على هذا الشكل حتى كنجمعها كامله. دونك انا جمعتها مزيان. دابا غادي نزيد لها البيضه، لوف، كنخدم بحال قبيله باطراف الاصابع لي بو دي دوا، وكنبقى على هذا الشكل حتى كنجمع لاباط ديالي. اذا كما شفتوا هي جمعت راسها العجينه ديالي ولات عندها هاد لا كونسيستانس. انا تجمعات لي، ولكن نتوما الا ما تجمعاتش لكم غادي تزيدوا معلقه كبيره ديال الماء. دابا غادي نديرها في ان ساشي اون بلاستيك وغادي ندخلها للثلاجه ما بين اون دميور حتى ل 1 اور باش كتشد راسها. هذه ما بين لي زاستوس باش كتصدق. المقادير ديال لا غارنيتور غادي نحتاج لو بولي نص كيلو، الدجاج اللي غيكون مقطع هو وربعه ديال البصلات متوسطين، غادي نحتاج الملحه على حسب الذوق، لي فوي دو لوريي وراق سيدنا موسى، غادي نحتاج شويه ديال البزار وشويه ديال السكينجبير وراس ديال الثومه، غادي نحتاج جوج معلقات كبار ديال المعدنوس وجوج ديال الزبده. في مقله ما كتلصقش غادي ندير الزبده، غادي ندوبها شي شويه بون سباتولا ان بوا، ومن بعد غادي نزيد البصله لي زونيون، غادي نحرك، من بعد غادي نزيد لو بولي الدجاج، كنخلط مزيان، غادي نزيد الملحه، راس ديال الثومه، البزار وسكينجبير، وكنزيد وراق سيدنا موسى وكنخلط مزيان وكنخليه يتشحر. اون فوا كيبدا يتشحر الدجاج كنزيد المعدنوس وكنخلط مزيان وكنخليه يتشحر حتى ما يبقاش يبان الماء باش ما كيقطع ليناش لاباط. كما كتشوفوا ها هو مبقاش عندي داك الماء وتشحر الدجاج ديالي. غنكمل معكم لا غوسيت.
دابا في ان بلان دو طرافاي غادي ندير لا فارين وغادي نحط لا بات ديالي غادي نخرجها من الثلاجه et je vais l'étaler. Donc je l'ai étalé d'une façon uniforme و غنركز على واحد لو بوين خصكم غير تبداو من الثلاجه vous l'étalez. Donc دابا درت لا بات ديالي في لو مول كنحيد لي بول دير حيت هادوك لي بول دير هما اللي كيخليو لا بات ديالي باش ما كتكونش زوينه وحيد tout ce qui déborde بان كوتو ولا ان رولو. دابا جو في بيكي لا بات ديالي بون فورشيت وما نبركش بزاف باش الحليب من بعد ملي نديرو مي يسيلش وكنبقى على هذا الشكل. بالنسبه لي زانغريديون ديال لاباري غادي نحتاج ل 3 زو 3 د البيضات 400 ملل 400 ملل ديال الحليب غادي نحتاج الفرomage على حسب واش كيعجبكم ولا لا بزار وملحه على حسب لوغو وغادي نحتاج 2 معلقات ديال المعدنوس اللي غادي نكون قطعته من قبل. dans un récipient غادي ناخذ البيض ديالي et je vais le fouetter. كنبقى على هذا الشكل من بعد كنزيد الحليب لو لي et je mélange bien. Donc j'ai bien mélangé. دابا غادي نزيد لو سيل الملحه البزار والمعدنوس وكنخلط مزيان. D'abord, je vais mettre ma garniture في la pâte. Donc d'abord غادي ناخذ l'appareil ديالي que je vais remélanger. Et je vais verser فوق la garniture. D'abord je vais éparpiller le fromage râpé ديالي فوق la quiche. وكنبقى على هذا الشكل. غنركز على واحد لو بوين ما ديروش بزاف د الملحه حيت الفرomage مالح و لا غارنيتور مالحه. دابا غندخلو الفران اللي غيكون مشعول من قبل على 180 درجه. غادي نطيبها من التحت ملي يبانوا لي بور ولا دوري غادي نطلعو الفوق ومن بعد نكمل معكم لا غوسيت. بقاو معايا. دونك ها هي لا كيش ديالي او بولي افيك لا بات فريزي كما كتشوفوا من الفوق كتجي غاتيني وزوينه بزاف ورائحه يا سلام. كنخليكم على هاد لا فيديو وكنقول لكم سلامه انو الفيديو باي باي. اذا كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال لا كيش او بولي افيك لا بات فريزي ديالي كتجي زوينه بزاف لا في المنظر ولا في المذاق رائعه. N'hésitez pas à vous abonner, liker, partager, commenter et activer la cloche de notification pour recevoir toutes les nouvelles vidéos que je poste. Et je vous dis bye bye à une nouvelle vidéo.